220 كيلو زطلة ما زالت كي وصلت توا للحدود، وتاج المخدرات اللي باش يوصل لاني في الوقت المحدد وفي المكان المناسب هو اللي باش يشتري الكميات هذه الكل. ولما سمع حما تايزن بهذه الصفقة انطلق مسرعا كالرصاصة نحو ذلك الهدف المنشود. حما تايزن ماهوش تاجر المخدرات الوحيد الموجود في البلاد، وإنما يوجد العديد من تجار المخدرات الذين يتنافسون معه، ولو كان ما يخرجش في المكان المحدد والوقت المناسب باش يفلت أكبر فرصة جاته في عمره وأكبر صفقة في تاريخ حياته. حما تايزن مازال يسوق في كرهبته في الكياس بسرعة جنونية رهيبة جدا، وفجأة ثم شخص مجهول الهوية طلبه. زعما شنية حكاية الشخص هذايا؟ وهل سيتمكن حما تايزن من الوصول إلى المكان المناسب وفي الوقت المحدد؟ يا التليفون هذا زعما شكون طالبني تو؟ النمرو ذا ما نعرفوش، زعما نتلفو ولا نهز عليه؟ هاي برا نهز عليه. الو خويا شكون معايا؟ الو الشرطة معاك، الشرطة. نعم عاود شقلت؟ قلت لك الشرطة معاك يا اخي ما تسمعش يا درجة، نسيت نعاود لك. ايش بيسك امك القحبة تعيط الزبي؟ يبرني امك شرطة ولا يدك في الزبي؟ ان شاء الله حتى وزير الداخلية، ان شاء الله حتى رئيس الدولة الزبي. براني امك القحبة ما عادش تعيط يا ولد الميبونة. تسب في الشرطة والله ما نقطعولك صرمك والله. تقطع نونة بتاع صوب امك يا ولد الميبونة، تقطع الزاكة بتاع نونة اختك يا ولد القحبة، يا ولد الميبونة، يا منيك، يا طحان، يا ميبون. زيد سبي زيد سبي. ايه نزيد نسب؟ انا باش نقعد نتفرج في زك امك القحبة يا ولد الميبونة. امك ريتها امك باترونة في الكارت يا ولد القحبة. هذه اني كم واغرب حكايه ريتها في حياتي الزبي، بوليس نسب فيه في التليفون وهو يضحك زك امه القحبه. يا حما يا حما يتولك ربي يا حما يا الزبي. اسمعني انت وقيل تفرج فيهم من قبيل على الزبي، انا هاني باش نعلق عليك التليفون، اما انيك امها القحبه بصحتك، اما راني حلمت لك من الاول اللي انت ماك الشرطه راه. باهي صاحبي الغول، اما في بالي بيك واحد من الولاد، باز واحد من ولاد اصحابي قاعد يفرج فيهم والزبي يضيع في وقته، اما بار على روحك خويا بصحتك. استنى حما استنى ما تعلقش باش نقول لك انا شكون. الزب يا اخي ما عرفتنيش لتوا. الزب يا حما انا صاحبك سامي ولد عم شوقة. ينعزك امك يا سامي. ينعزك امك يا سامي، طيحت الزبي الماء في ركابي، ينعزك امك رجعتني عليه الزب رجايع. يا الزبي وينك انت يا سامي؟ توحشتك ينعزك امك ما منك. عليه طيح الزبي الماء في ركابي، اني كم المره الاولى في بالي شرطه الزب. والله حبيت نعمل لك سربريز ساعد. اسمعني يا حما اسمعني، دي وينك ما عادش تجيلك البلاصه الصح؟ انا بلاصه البلاصه هذيك اللي تبيع فيها في السطله. ليه ماني بدلتها البلاصه هذيك الزبي، يمشوش يطيحوني الحاكم خاطر مسربسه لهنا، كل مره في بلاصه فهمت باش ما يطيحونيش الحاكم. ايه يا حما رد بالك على روحك، راهي محنشه بالضبط راه، ولا تقحام الحاكم راه ونيكم والحاكم راه بتاع تونس وتقحموا على الاخر في مخه راه، رد بالك يمشوش يطيحوك الزبي. يطيحوا السرمه وبتاع السرمه عم تسك امه من القحبه يعطيهم عصبه. تي منايكين الزبي الحاكم بتاع تونس سبب حاكم في العالم، ما يقدونيش ما ينجموش يطيحوا الزبي يعني. ما نطيحش اسمعني، راني ما نطيح الجمله راني باهي، قحبون على الاخر في راسي باهي، واكبر الزك امه وروج بتاع زطله هو انا من الاخر، ما يطيح الزبي حتى واحد. الزبي 22 سنه نخدم الزبي في الدومين وما يطيحوا الزبي باش يطيحوا الزبي توا يعطيهم عصبه. صحيح صاحبي كيك نحبك رجل ونحب حتى واحد يعقب عليك، نحبك مهفف ديما في راسك. بيسمعني حما عندي ليك صفقه مش نورمال، الصفقه هذه هي اللي باش ترد الكرسه على الاخر. ايه كيفاش الحكايه؟ احكي خويا احكي. انت ماك اكبر بياع نتاع زطله هكا ولا؟ انت مو بفمك قلت لي انت اكبر بياع نتاع زطله، معناها عندك كميات كبيره في الدار هكا ولا لا؟ في الدار شبيك يا ولدي يا اخي مهبول، انا في راسي باش نحط الزتله في الدار باش كي يجي الحاكم يصدم عليا يشدني بالدليل. انا وين تخبي فيها الزتله يا زبي؟ انا نبيع في الشراب توا الايامات هذه وليت نبيع في الشراب. الشراب الكل حطيته فوق في 3 ايطاج في السطح ورا الزبي فوق ما يحل بالزبي حتى انا. انت وين تحط فيها الزتله؟ ريت الدار نتاعنا ما فيها جنينه من تالي، ريت القن نتاع الدجاج ما نربيو في الدجاج نحنا، حاطها في القن بالضبط تحت القن، فهمتني كيفاش؟ ونردمها بالتراب او كمقابل الشجره بالضبط، فهمتني؟ عندي 24 كيلو ورافدهم غادي الساعه، او كل مره فهمت نزرب شويه بشويه. اسمعني يا عم انا خايف راني مش نورمال يا عم. عليه خايف شفم؟ يا عم انت تعرف علاش انا خايف؟ انت تعرف يا عم على علي ولد غردف اللي كتناه مع بعضنا، يما نتفناه مع بعضنا وفات الحكايه، يما نتفناه صحيبي، حفرنا له 2 متر وتفناه، شكون باش يفيق بينا صحيبي؟ يا عم يا اخي نحنا قتلنا علي ولد غردفك اهو، ما قتلناش حتى واحد اخر نحنا. ما قتلنا صحيبي 11 واحد وتفناهم الكل مع بعضنا وقتلناهم وتفناهم في الجنينه نتاعنا يا اخي، شكون باش يفيق بينا يا سامي الزح؟
يخش بيك يا سامي من غير ما تهلوس يا ولدي. يا ولدي قلت لك رانا دافنينه في الجنينه انا وياك، ما يفيق بينا حتى واحد. الحكايه بيناتنا شكون باش يفيق بينا؟ حتى الحاكم مش باش يفيق بينا. ايه يا عم بار هذوما اللي قتلناهم نحن، ما عملنا حتى شيء يا اخي نحن مع بعضنا. كيفاش تقول هالكلام؟ في نحن صحيبي كل شيء عملناه مع بعضنا. نسي ذوكم اللي اغتصبناهم نحن تيمانا مع بعضنا. البنات الصغار اللي اختفناهم نحن تيمانا مع بعضنا. في كل شيء عملناه مع بعضنا صاحبي. المراكز هذوكم 12 مركز اللي نحن حرقناهم يا اخي وحدي تيمانا مع بعضنا صحيبي. حرقنا 12 مركز نحن. البوليس هذاك اللي قصينا له وديه غمضنا له عينيه وقصينا له وديه يديه مكسوسه لتوا ما راناش مانا مع بعضنا. يا اخي ايش بيك يا سامي يا اخي؟ هذايا الكل نسيته؟ نسيت الاعمال اللي عملناها مع بعضنا؟ يعطيك عصبة يا حمى. طلعت منيك انت، منيك على الاخر انت. عقبت عليك يا منيك. بلا مانيش سامي انا. انا مدير الاستخبارات التونسية. صلبناك على راسك ومن قبيلة قاعدين نسجلوا في الاقوال متاعك، ومن قبيلة قاعدين نتبعوا فيك بالهليكوبتر. هز راسك لفوق تو تلقى هليكوبتر تتبع فيك. يا منيك. يا تو ما تزيدش مع الزبي حتى كلمة. وقفناك رهبتك مكانها باش نبعثولك اكبر دوريات. يعطيكم عصبة ما عندكم حتى دليل ضد الزبي يا منايكين. انت فمك استعرفت اللي انت ارتكبت الجرائم هذه الكل. وبعدين توا السيد وكيل الجمهورية واستمع للمكالمة الهاتفية الكل وسجلنا المكالمة هذه، وتوا باش نتوجهوا الى عين المكان باش نحضروا ونجبدوا السطلة اللي هي عبارة عن محجوز والتي سوف تثبت الإدانة متاعك نهار المحاكمة. باش نبعثوكم 700 نصنع حبس مع الأشغال الشاقة مع العذاب الكبير. ولذلك ننصحك وقف كرهبتك وسلم نفسك ما كانش باش ترسيلك في مشاكل كبيرة مع العدالة. عدالة يا ولاد القحبة. العدالة زكمكم القحبة. المجرمين الكل خرجتوهم براءة. اللي قتلوا أبناء الشعب التونسي كلهم خرجتوهم براءة. يزبج الدم متاع الشهداء كلهم مشى خسارة. يا ولاد القحبة سوف تدفعون ثمنا غاليا يا ولاد النياكة. تو تشوفوا يا ولاد القحبة. فو على زكمكم القحبة الكل. فو على زكمكم القحبة الكل. كانت هي تلك الكلمات الأخيرة التي ألقاها حمى طيزن في وجه مدير الاستخبارات التونسية. جن جنون ذلك الأخير واتجه إلى المكان الذي ادعى حمى طيزن أنه مخب فيه السطلة. قامت الشرطة بحفر ذلك المكان ولكنهم ما لقاوا حتى شيء، وإنما لقاوا بلاكة مكتوبة فيها يعطيكم عصبة. إثر ذلك قامت الشرطة بحفر كامل المكان باش يلقاو الجثث التي دفنها حمى طيزن، ولكنهم ما لقاوش الجثث وإنما لقاو بلاكة كبيرة مكتوبة فيها يعطيكم زب وحار عنب وطاسة خل وزب بغل. القصة هذه لم تنتهي بعد، بحيث أنكم باش تشوفوا في الحلقة الجاية حمى طيزن كيفاش باش يقطع جعب الحاكم. اللي ماهوش باش يشوف الحلقة الجاية باش يفلت شطر عمره. إنها أقوى صفحة في تاريخ البشرية، صفحة حمى طيزن. شد روحكم الضحك. أيوه.